Alors, مرحبا بكم. احنا توا في السويت متاع l'exercice numéro 1 اللي suit la loi normale. Donc, on va répondre à question numéro 4. قال لي soit grec, la variable aléatoire qui représente les résultats du concours de l'année dernière selon la loi normale. Quelle est la moyenne et l'écart type, sachant que P de Y inférieur égal à 20 égale à 0,1587 et P de Y strictement supérieur à 45 égale à 0,0268. باهي لهنا شنو هو البيت القصيد؟ البيت القصيد انه مرات يجيك ان فاريابل الياتوار سوي لا لوا نورمال، لا تعرف للاسبيرونس نتاعو، سيتادير لا تعرف للمي اللي هو الموين، ولا لي كارتيب ولا الفاريونس ما عندك عليهم حتى فكره، اما يعطيك دي بروبابيليتي. دونك اسكو تنجم تطلعهم ولا؟ يلا شوف. باهي الدوني الاولى تو احنا نورمالمون عندنا قداش عندنا من انكوني؟ عندنا دو انكوني. خلينا نشوف. دونك نورمالمون لازم يعطيني دو دوني. باهي هذه الدوني الاولى وهذه الدوني الثانيه. ان فيت الدوني الاولى اش باش نخرج منها؟ انا عندي بي دو غريك انفيريور ايكال 20 كي تيكال 0,1587. لهنا باش نستدعاك مرة أخرى نعملوا طلع على التابل دو لوا نورمال سونتري ريدويت. ركزوا لي مليح مع 0,15 هذه 87. ألوغ هذه لا تابل نورمال سونتري ريدويت. اون فيت كان لاحظتوا شي حاجة، انه لي فالور ما هنا يبداو من 0.5 0.5 انسي سويت حتى كشلين يوصلوا ل 0,99999 بريسك ابري 1. دونك الملاحظ لهنا انه ما عنديش انا دي فالور اقل من 0.5، سيتادير ما نلقاش انا 0.4 و 0.3 و 0.1 وحتى. دونك الفالور اللي عندي انا بكري 0.1.5 0.15 تاع شنو مانيش باش نلقاه. دونك كيفاش باش يلزمني نطلع؟ يلزمني نعمل ان سيغتان ترانسفورماسيون باش نطلعها في التابل دلوا نورمال سونتري ريدويت. كيفاش؟ ارجع معايا للاكزرسيس تنقل. الوغ اول حاجه نردوا الساعه الجريك هذا فاريابل الياتوار سونتري ريدويت سوي لا لوا نورمال سونتري ريدويت. باهي باش نطرح منه لا موين ونقسم على سيجما انفيريور 20 موان لا موين مي على سيجما كي تيغال 0.1587. باهي هي ان فيت سي لا بروبابيليتي دو زد، هذا كله سميته زد. فوالا انفيريور ايغال بلا بلا بلا. دونك هذه ان فيت سي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دو 20 موان مي سور سيجما والا في دو 20 موان مي sur sigma égale à 0,15. باهي قلنا احنا اللي 0,15 87 هذه مش موجوده في التابل دو لوا نورمال سونتري ريدويت. باهي كيفاش باش تطلعها؟ كيفاش باش تطلعها توا؟ هذا سي ان جانجيل ماتيماتيك، لازم تعرف كيفاش تخمم اوترومون باش تطلع الفالور هذه. باهي احنا اش نعرفوا؟ نعرفوا اللي ان موا اف دو هذه اش يعطيني؟ يعطيني ان اوتر فالور اللي هي شنيا؟ باهي استنى بشوي. 1 moins f de bon قبل انا حرقت مرحله قبل هذه. دونك 1 moins f de هذه ايش يعطيني؟ قلنا اللي 1 moins f de الفا يعطيني f de moins الفا، هكا ولا؟ f de moins الفا تقول هنا ثم موان مريك. باهي اش قلت انا؟ اللي هذه الكل عملت اف دو موان الفا، يعني اف دو موان 20 موان ميو موان نابليك عليهم الموان الكلش تولي لي المي قبل موان 20 سور سيجما كي تيغالا 0,15 بلا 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 87. فوالا دونك نجيب انا لي ريال ال 1 وال 0,15 87 هذوما نجيبهم الجهه هذا وحدها ونخلي الاف دو لا مويenne موان 20 سور لي كارتيب. هذه كوا تيغال هي 0,843. دونك فوالا توا عندي الاف دو مي موان 20 سور سيجما ايغال 0,8413. وقلنا احنا اللي لي فالور هذوما اللي اكثر من 0.5 موجودين في التابل. دونك نمشي نرجع انا للتابل دو لوا نورمال سونتري ريدويت ونقرا الفالور هذه كوريسبون اشكون من اللينيا والكولون. دونك تعبت انا باش نقعد راجع الغادي، دونك لقيتها اف دو 1 شي فوت نجموا تثبتوها. حط قدامك الوا دو تابل نورمال سونتري ريدويت تلقاها اف دو 1 هي تعطيني 0,843. دونك بلغه اخرى انا كي نحي الاف هذه من هنا اش نلقى؟ نلقى اللي مي موان 20 سور سيجما ايجال 1.
هكا ولا خاطر الزوز يعطوا نفس الفالور. دونك ريغل دو 3 سيغما فوا 1 ايكالا يعني سيتادير سيغما ايكالا مي موان 20. باهي رد لي زانكوني بحد بعضهم يعني مي موان سيغما ايكالا 20. هذه ليكواسيون نيميرو 1. فوالا توا ظهر لي فهمتوني اني يلزمني نطلع سيستيم خاطر انا عندي دو زانكوني دابخي دو دوني يلزمني نطلع سيستيم فيه دو ليني ودو زانكوني. ليكواسيون الثانيه من باش نطلعها من الدوني هذه اللي هي بي دو غريك ستريكتومون سوبيريور 45. دونك عطاني معلومه اللي هي تساوي 0.0668. دونك نردها سون بريودويت بلا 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 نلقى بي دو زد سوبيريور ستريكتومون سوبيريور 45 موان مي سور سيغما ايكال 0.0268. باهي كالعاده الريزوني الان موان هذه شنو تعطيني هي البي دو موان زد يعني فهمت. باهي دونك باش نابليكي انا باهي استنى سامحوني بربي سامحوني لهنا عندي انا ستريكتومون سوبيريور لازم نرجعها انفيريور ايكال. دونك هي 1 موان بي دو زد انفيريور ايكال 45 موان مي سور سيغما كيت ايكال 0.068. دونك هذه هي اف دو 45 موان مي سور سيغما. دونك 1 موان اف دو موان بلا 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 ايكال 0 بلا بلا بلا. دونك نجيب لي ريال بحد بعضهم 1 موان 0 كيف على خاطر انا 0 كذا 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 مانيش باش نجم نقراها في التابل دو لوا نورمال سونتريزيت خاطر اقل من 0.5. دونك باش نتحايل عليها باش نجم نطلعها. دونك لقيت اللي 1 موان 0.0668 ايكال اف لهذه. دونك نمشي لتوا للتابل لقيت هذايا الساعه قداش هي 0.932. نمشي نشوف 0.932 كورسبون لأنا فريكونس يعني أنا هو ليني وأنا هو كولون نلقاها اللي هي اف دو اي دمي. ايش معناه يعني 45 موان ميو سور سيغما ايكال اي دمي. فوالا ريغل دو 3 هذه في هذه يساوي هذه في هذا إلى هذا. دونك 45 لذلك 45 تساوي مي بلس 1,5 سيغما. دونك وهذا بالتالي هذا هو الإيكواسيون نيميرو 2 اللي هي باش نكمل بها السيستم باش نجم نطلع انا لي دو زانكوني. دونك السيستم الاول اللينيا الاولى هي هذه سيغما موان بليتو ميو موان سيغما ايكال 20 واللينيا الثانيه هي ميو بلس 1,5 سيغما ايكال 45. اوتوماتيكمون باش تعمل لينيا 2 موان لينيا 3 نحالك الميو تقعد لك 2 سيغما 2 اي دمي سيغما ايكال 25. دونك سيغما ايكال 25 سور 2 اي دمي كيت ايكال 10 وتعوض الفالور نتاع سيغما بالديس لهنا بطبيعة الحال باش تلقى المي ايكال 30. دونك غريك نقولو سوي لا لوا نورمال كيلكونك دو دو بارامتر مي ايكال 30 اي سيغما ايكال 10. ميرسي بوكو اللي تبعتونا كملتوا معايا الاكسرسيس. كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تلايكيوه تبارتاجيوه لصحابكم. كان فما اي كيستيون ولا اي استفسار على الباج فيسبوك زاد كلاس روم والا على الشان يوتيوب زاد كلاس روم. الى اللقاء.